السجن هو ذلك المكان القاسي المنعزل عن المجتمع، يقيم فيه الشخص المذنب، والذي يحرم فيه من الحرية. وهو المكان الذي لا يريد أحدا الدخول إليه. ومن المؤكد أن الجميع يخشى فكرة السجن حتى المجرمين. سنشاهد أكثر السجناء رعبًا في العالم إن كنت لا تعرفهم من قبل، ونرى بعض المجرمين السيئين في العالم. أخطر السجناء في العالم. رقم 1. الرجل ذو عين الكرة. هو ليس فقط واحدا من أكثر الأشخاص رعبًا وخطورة، ولكن لديه أيضًا أكثر مظهرًا مخيفًا على وجه الأرض. وفي عام 2012 تم القبض عليه بسبب قتله لشرط في إحدى الحمامات. ولكن هذا ليس ما جلب انتباه رجال الشرطة إليه. ولكن ما جلب انتباههم فعلا هي الأوشام المخيفة على وجهه، حيث لديه أكثر من 20 وشم في وجهه فقط. ولكن ليس وجهه فقط هو الذي يحتوي على الأوشام، حيث لديه مظهر في عينيه مثل الكرة السوداء، ولهذا تم إطلاق عليه هذا الاسم. واسمه الحقيقي هو جيسون بارنم. وهو رجل ذو مظهر مخيف. ومن صور الفيسبوك الخاصة به، يمكننا أن نرى الأوشام عبر كامل جسمه. وليس هذا فقط، فلديه وشم عبارة عن شكل جمجمة في أعلى رأسه، وربما يجب أن نطلق عليه لقب رجل الجمجمة. فهذا الرجل يبدو مخيف جدا، وحتى وإن لم يرتكب أي جرائم. وأعلم أنه لا يجب الحكم على الكتاب من صورة غلافه، ولكن هذا الرجل يعتبر استثناء. رقم 2. جون وين جاسي. كان جون وين جاسي قاتلا أمريكيا، متسلسلا ومغتصبا. قام بالاعتداء الجنسي، وتعذيب وقتل ما لا يقل عن 33 من الفتيان والشبان، بين عامي 1972 و 1978. وعادة ما كان ضحاياه عرضة لخطابه بالقوة أو بالخداع. وكان جميع ضحاياه باستثناء واحد منهم قد قتلوا إما بسبب الاختناق أو الخنق بدعامة مؤقتة. تم طعن أول ضحية له حتى الموت. كان يدفن ضحاياه في منزله. وأيضا كان يدفنهم في مكان آخر من ممتلكاته، في حين تم العثور على 4 ضحايا في نهر بجوار منزله بعد إدانته ب33 جريمة قتل. حكم على غاسي بالإعدام في 13 من مارس 1980، مقابل 12 جريمة قتل. أمضى 14 سنة في انتظار تنفيذ حكم الإعدام قبل إعدامه عن طريق الحقنة المميتة. أصبح غاسي معروفا باسم المهرج القاتل، بسبب خدماته الخيرية في فعاليات جمع التبرعات والعروض. رقم 3. أندري تشيكاتيلو، أو الممزق الأحمر. ولد في 16 من أكتوبر عام 1936 في ولاية أوكرانيا في الاتحاد السوفيتي. كان مدرسا سابقا في المدرسة. عاش طفولة صعبة جدا، وقام بالعديد من الأعمال السيئة، حيث قتل أكثر من 50 امرأة وطفلا. كان متهما في العديد من الجرائم، وتم القبض عليه عدة مرات. ولكن سرعان ما يخرج. وأخيرا تم القبض عليه، واعترف بقتل 36 شخصا. ولكن هذا لم يكن اعترافا صحيحا. واكتشفوا أنه فعل هذا لأكثر من 52 شخصا. وفي عام 1992 تم تنفيذ عقوبة الإعدام عليه. رقم 4. اللوحش. يوجد سبب مقنع جدا لهذا اللقب، وذلك لأنها شريرة جدا، وتعتبر ذو قيمة في هوليوود، حيث تم إنتاج فيلم عن قصتها وعن جرائمها. والممثلة شارلي ثيرون فازت بالعديد من الجوائز لأداء دورها في الفيلم. وقد قامت بقتل 7 رجال بين عامي 1989 وعام 1990. وكان لسوء حظها أن طفولتها كانت قاسية، وغضب الناس عندما ظهرت جرائمها في النور.
وفي عام 1991 تم إلقاء القبض عليها واعترفت بكل شيء بعدها ب4 أيام. وتم وضعها في السجن لمدة 11 عاما حتى ماتت. وكانت تتصرف بشكل جنوني في المحكمة لدرجة أنها أخافت هيئة المحلفين والقاضي نفسه. وتم الحكم عليها بهذا الحكم القاسي لأنها كانت لا تبدي أي نوع من أنواع تأنيب الضمير أو الندم. وكانت تقول بأنها سعيدة وستفعل هذا مجددا. رقم 5. تشارلز كولين. ممرض سابق وقاتل متسلسل. يشتبه أنه أكثر القتلة غزارة من حيث عدد ضحاياه، حيث اعترف أنه قد قتل أكثر من 400 مريضا على مدار 16 عاما. هي الفترة التي عمل فيها بمجاله. ولد كولين غرب ولاية أوران في نيوجيرسي بفبراير من عام 1960 ميلادية. كان لديه أشقاء 8 وكان هو أصغرهم، حيث عمل والده سائق شاحنة وتوفى عندما بلغ كولين 7 أشهر. وصف كولين طفولته بأنها بائسة وغير عادلة. وقعت أول جرائم كولين أثناء عمله في مشفى سانت برنابا، حيث قام عام 1988 ميلادية بمنح جرعة زائدة من أدوية القوارض إلى القاضي جون يينغو، حيث تم نقله إلى المشفى بسبب معاناته من تشنجات وتسمم حاد إثر إعطائه العقارة. تم اعتقال كولين في مطعم في ديسمبر 2003 ميلادية. اتهم بارتكاب جريمة قتل واحدة، وجريمة أخرى بمحاولة القتل، وهنا اعترف كولين بكافة جرائمه منذ أن عمل ممرضا، حيث أبلغ المحققين بأنه قد قتل ما لا يقل عن 4 مريضا خلال حياته المهنية التي استمرت 16 عاما. تم الحكم على كولين بالسجن مدى الحياة، دون العفو المشروط لأكثر من 100 عام. حيث حكم على كولين 18 حكما متتاليا في نيوجيرسي. ويحتجز كولين حاليا في سجن ولاية نيوجيرسي في ترينتون بولاية نيوجيرسي.